Coucou mes chéris، كي راكم؟ J'espère كاع راكم bien وانتم تشوفوا معايا في la vidéo تاع اليوم. Bon، انا ça va الحمد لله. اليوم c'est le deuxième jour اللي صاحبتي راها عندي في الدار، alors تبعوا معايا la vidéo jusqu'à la fin باش تشوفوا وين رحنا. نضنا جوية 9، قعدنا في بلايصنا نتحاكاو حتى ل 12. Après نضنا خرجنا fraîche، كانت شميسه شابه. ومن بعد ماما كانت déjà ناضت بكري، دات لنا فطور ودات لنا بركوكس، parce que صاحبتي راها من الوسط، سما ما يديروش البركوكس كيما تاعنا تاع الغرب. على هذيك بغيت ندوقها ماكله تاع الغرب. مولي فطرنا وجدنا رواحنا وحكمنا طريق لدار جداتي، parce que هما تاني كانوا عارضينهم. سما غير وصلنا عند جداتي ما قعدناش كاع، ما ريحناش، عاودنا تم خرجنا رحنا الميريديان. كانوا حالين Cosme Oran. اللي راكم معايا في الانستغرام راكم شفتوا déjà les stories وكاع، parce que في الانستغرام البنات ن partager تمتم، يعني اي عفسه نكون فيها ولا نديرها ولا ن partager ها معاكم تمتم، ماشي كيما هنا في اليوتيوب. في الميريديان presque كاع les marques كانوا تما تاع ال cosmétique، بزاف les marques كانوا الله يبارك. Même كانوا يبيعوا، يعني ماشي غير تروحي تشوفي، كاين les marques اللي كانوا تاني دايرين espace de vente، تما تروحي تشري وكاع. وعلى بالكم باللي تما كانوا les prix ناقصين بزاف على les cosmétiques، parce que كيما حنا نقولوا كانوا يبيعوا البيع المباشر، voilà كيما هكا، يعني تروحي تشري directement على هذيك la marque. وهذه هي الشيرات، ديتكم عند quelques marques parce que كان الغاشي وكاع، ما نجمش نصور لكم كلش وخفت الناس تخرج تبان وكاع. المهم انا اكدت لكم عند Garance Mino، parce que la marque اللي نبغيها بزاف، بالك ما على بالكمش، malgré que ماشي مسيه بزاف les produits تاعها، بصح غير نروح ال cosmétique هي الاولى اللي نروح نشم toujours les brumes تاعها وكاع. و même راني ناوية ان شاء الله يا ربي ني نشري كاع la gamme تاع Garance Mino، يعني نشري brume، نشري lait، نشري gel douche، نشري كريم تاع اليدين. المهم انا Garance Mino، سمحوا لي، marque بزاف نبغيها. Voilà شيرات، وريت لكم كاع شوية شويه. وهنا كنا ça y est دخلنا للدار، كانت 9 هكا تاع الليل. وهنايا دخلنا جوية 9 هكا تاع الليل، لقيناهم déjà يوجدونا في العشا وكاع. ايوا هنا رانيا هي اللي كانت تصور، après هي اللي رسلت لي هاد المقاطع باش ن partager هم معاكم. شوفوا انا والله يا الشيرات ملي جات صاحبتي tellement اللي كنت فرحانه. Pourtant انا جاي انسانه نعشق في التصوير، نعشق في حاجة سموها هكا نرفد تليفوني نقعد نصور، mais كي جات صاحبتي شغل ما تقولوا انسانه واحدة اخرى كانت، ما في التليفون ما حاولت نصور، حاولت شغل نستغل غير هذاك الوقت اللي نعيشه مع صاحبتي. هذا ما تنسوش تجوا عندي انستغرام، تما كاني à jour معاكم، partager معاكم كلش sur place. وغدوه ان شاء الله ندير لكم vlog بزاف شباب، alors ما تنسوش هنا الشيرات ديروا لي abonner وتفعلوا الجرس باش غدوه ان شاء الله توصلكم la vidéo اللي غادي نحطها لكم. غدوه غادي ندير رانيا وواحد البلاصة تاكل واحد الماكلة اللي ناكلوها غير حنا في الغرب. المهم غدوه découvrir شهيه. و même غدوه ان شاء الله غادي نديرو هكا des vidéos تاع التحديات وكاع. Alors البنات ما تنسوش تفعلوا الجرس باش كل مرة نخرج لكم ويوصلكم اشعار بلي حطيت لكم فيديو جديده، وتهلوا في رواحكم.